بزاف ناس ما راهمش فاهمين خصم العمولات الخاصة بالتطبيق تاع AliExpress. مثلا اذا كنت باغي تشري اي منتج من AliExpress ولقيت فيه خصم العمولات، هذو العمولات اللي راح تقدر تجمعهم بواسطة التطبيق هذا تاع AliExpress، وبواسطة العملات هذو تقدر تخفض المنتجات اللي غادي تشريهم نتايا، وتقدر تشري منتجات حتى بالصرف. اليوم جينا نديرو شرح كيفاش يخدم هذا ال bot اللي راح يمنحك تخفيض بواسطة العمولات في تطبيق تاع AliExpress، اللي راح ينقص لك السعر ايضا. راح نشرح لكم هذا ال bot كيفاش يعمل خطوة بخطوة. ندعو هذا المثال اللي هنطبقوا عليه الشرح تاع ال bot تاعنا هذا. كما راكم تشوفوا، هذه الساعة من شركة Poui Dakar، السعر تاعها حوالي 18.28 دولار، ونسبة التخفيض بالعمولات اللي كما راكم تشوفوا هنا extra 5% off with coin. هنايا غادي يطلع لنا السعر تاع العملات. اعقلوا على هذا السعر اللي راه 5% تخفيض تاع العمولات في هذا السعر 5%. راح نديرو نشوفوا السعر تاعها النهائي قبل وبعد ال bot. مثلا نديرو هنا go، كما هنا راك تشوفوا السعر تاعها ولا يطلع لنا 17.37 دولار السعر تاعها الاجمالي. راح نجربوا نستعملوا هذا ال bot ونشوفوا شحال ينقص لنا هذا ال bot. راح نديرو كما راكم تشوفوا هنايا partage ولا share، طلع لنا هذه copie نسخو رابط المنتج. اول حاجة اللي هي نديروها انه نسخو رابط المنتج تاعنا ونتوجهوا القناة تاعنا، نلقاو ال bot مثبت هنا في القناة تاعنا. رابط القناة تاعنا ولا رابط ال bot راح تلقاوه في اول الوصف ولا في اول تعليق ولا في ال bio تاعنا. نديرو استخدم ال bot هنايا. بعد ما يكون عندكم هذا ال bot كما راكم تشوفوا، ترسلوا له رابط المنتج اللي جبناه من التطبيق تاع AliExpress. بعد ما ترسلوا رابط المنتج، واش راح يعطيك هذا ال bot؟ راح يعطيك كامل التفاصيل الخاصة بالمنتج، قيمة تاع المنتج، عدد المبيعات، يعطيك معدل التقييم الايجابي. يعطيك اربع روابط: رابط العمولات، رابط super deals، رابط العرض المحدود، رابط التخفيض المحتمل. هنا اللي يهمنا هو رابط العمولات. لازم تكون عندك عمولات في التطبيق تاعك تاع AliExpress باش تقدر تخفض المنتجات تاعك. هنا كما راكم تشوفوا هنايا رابط العمولات 14.36 دولار. بعد ما نكليكو على رابط العمولات هنايا، كما راكم تشوفوا هاولك تحولنا نسبة تخفيض بالعمولات تاعنا من كانت 5% وراهي 35%، زاد التخفيض تاع 30%. معناتها اذا كان عندك منتج اخر ب 100 دولار وداروا تخفيض 30% بخصم العمولات، راح يوليك 70 دولار. بعد ما نديرو هنايا buy now ونتاكدوا من السعر تاعه ونديرو continue، هنايا سعر المنتج تاعنا اصبح الان 12.36 دولار بعد ما كان في الاول 17 دولار، نقصت لنا حوالي 5 دولار. هذا ال bot كما راكم تشوفوا راه يدير لكم تخفيض بالعمولات، خفض لنا بنسبة حوالي 30% في المنتج. هذا ال bot اللي راح تقدر تشتري به بزاف منتجات وغير بالصرف فقط. هذا ال bot راح تلقاوه مثبت التعليق ولا الوصف تاع الفيديو هذا، واذا ما لقيتوش راح تلقاوه في قناتنا على التليجرام MD Promo. ما تنساوش تزورونا على قناتنا على التليجرام MD Promo اللي راح نحطوا فيها كامل العروض تاع التخفيضات تاع AliExpress. اخر ان شاء الله.